يعني البرد اللي موجود بقالنا 3 ايام في البرد وفي المطر دوت عشان نقضي ايامنا بالحلال، والشغل يعني ما عادش زي الاول برضه، بس احنا بنطلع وبنقول نتوكل على الله. جايين والله النهارده القفاص اتقلبت من على العربيه مره ونزلنا حملناها يمين الله على الصبح والدنيا ضلمه لسه، وبعد ما حملنا ورجعنا مشينا والدنيا شتت بطلنا ووقفنا في الطريق ولما جت الجو بطل هنا حططت وهو انت شايف اهو قاعدين في البرد عشان نكملها بالحلال الحمد لله. والله كل ساعتين زبون واحد بيجي، كل ساعتين، وكان بنصيب من اصل الحاجه عشان نجمدها من البرد ده عشان نروح بيوتنا. طب وبعد كده هنعمل ايه؟ ما هو لازم المعاناه في العيشه اللي في الايام اللي احنا عايشينها دي، لازم في معاناه في العيشه وبرد وقلق وكلام حلو وكلام وحش وبنسمع ياما، بس عشان بس نقضيها بالحلال الحمد لله، وعيالنا تتربى من الحلال باذن الله.